محمد أحمد حامد محمود قاسم عاقب فاتح شاهد حاشر رشيد مشهود بشير نذير داع شاف هاد مهد ماح منج ناع رسول نبي أمي امتحامي حاشم أبتحي عزيز حريص عليكم رؤوف رحيم طه مجتبى طاسين مرتضى حامي مصطفى ياسين أولى مزمل ولي مدثر متين مصدق طيب ناصر منصور مصباح آمر حجازي نظاري قريش مزري نبي التوبة حافظ قامل صادق أمين عبد الله كليم الله حبيب الله نجي الله سفيه الله خاتم الأنبياء حسيب مجيب شكور مقتصد رسول الرحمة قوي حفي مامون معلوم حق مبين مطيع أول الآخر الظاهر الباطن يتيم كريم حكيم سيد سراج منير محرم مكرم مبشر مذكر مطهر قريب خليل مدعو جواد